هادي واحد المرأة غادا مسافرة وهي تطلع للكار، لقات هذاك الكار كامل عامر، بقات هي البلاصة ديال الشيفور وهي تجلس فيها. واحد شوية هو يطلع الشيفور، قال لها شري في هاد البلاصة راه ديال الشيفور، ولا ما نتي من هنا راه هاد الكار ما غاديش يتحرك. قالت له والو من هنا ما انا محركة. اعيا مع هذاك الشيفور وتقول واش بغات تنوض. واحد شوية هو يطلع واحد السيد من تحت، بقى كيوشوش ليها في ودنيها وهي تنوض. هو يسول الشيفور، سول داك السيد قال له دخلنا عليك بالله، يقول لينا شنو قلتي ليها تا ناضت. قال له راه قلت لها هاد البلاصة راه تا الغدا عاد مسافرة. قال لك هادي واحد المراة مشات على الطبيب والحما كامل زرق ووجهها عامر على الضرابي. قالت له السي الطبيب راه راجلي فيما كيدخل كيبدا يضرب فيا. هو يعطيها واحد الخلطة قال لها هاكي هذا راه اتاي بالاعشاب، فيما يدخل راجلك بقاي تمضمضي فمك به. وهي دوز واحد السيمانة ورجعت على الطبيب ما فيها والو. قال لها الطبيب ها انت شتي النتيجة؟ قال لك كنتي تسدي فمك كاع ما يوقع لك هادشي هذا.